السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشباب بخير؟ ça va؟ تتمة ال formation ديال l'inverseur électrique. اليوم ان شاء الله نشوفو schéma câblage، واحد ال schéma simple. غنحاولو نبسطو شوية المسائل. بالنسبة ل l'inverseur ديالنا، غادي déjà تكلمنا في الفيديو اللي فات اللي عندنا فيه جوج les trois borniers، واحد ديال l'alimentation، واحد ديال ال contrôle، واحد ديال la commande. بالنسبة l'alimentation كتكون عندنا 301، 302. بالنسبة la commande عندي 317 هو ال commun، 316 هو ال position 1، 315، 316 هو ال position 0، 315 ال position 1، 314 ال position 2، 313 هادي ما عرفتش ديالاش بصراحه، ما قلبتش عليها، و 312 ديال ال enable contrôle. هادي ديالاش هادي؟ كيفاش كتشوفوا راه مشانتيه مع ال commun، هنا une shunt هنايا. هادي بحال فاش كتاكتيفا يلا كتسمح لك انك تخدم بهادو. يعني كمثال الا ما كانش هاد la shunt، واخا نعطي انا l'ordre لهاد كمثال 315 راه ما يعطينيش ال position، ما يخدمش ليا. donc ضروري خصني نعطي لهادي نفورسي عليها باش يخدم ليا. بالنسبة لل contrôle، وعندي هاد ال bornier ثاني ديال la supervision باش نشوف l'état ديال l'inverseur ديالي، واش كاين في ال position 1 ولا 0 ولا 2. المهم كيبقى ال cahier de charge مفتوح، soit تعطيهم des lampes ولا شي affiche. المهم ديك الساعة كيكون عندك انت les cahier de charge مفتوح تيبقى. المهم نبداو من الاول نشوفو شنو عندنا هنا. voilà، عندي l'arrivée ديال من transformateur هو هذا، و l'arrivée ديال ال groupe électrogène هو هذا. كنديرو واحد جوج les disjoncteurs هنايا، وكما شفنا في les vidéos اللي فات، هذا هو داك ال module ديال double alimentation هو هذا. كتكون عندي واحد l'alimentation تجيني من transfo، l'alimentation الثانية كتجيني من ال groupe secours، وكتكون عندي واحد ال sortie. هذيك ال sortie ديالي هي باش تنخدم انا، donc غنتبعو هاد ال sortie هادي. voilà، عندي هنايا جوج les relais de phase وجوج les temporisateurs. واحد relais de phase و temporisateur غنخدمو به بالنسبة لل réseau normal، و un relais de phase و temporisateur بالنسبة لل réseau secours. نشوفو دابا ال câblage ديالو. بالنسبة لل transfo، الا كانت بالنسبة ل relais de phase ديال ال transfo، الا ما كان عندها حتى شي مشكل، ما كاين لا défaut لا والو، حنا في هاد le cas ديالنا كنخدمو بال contact normalement ouvert، حيت هو فيه واحد فيه deux relais كلهم فيهم commun، واحد normalement ouvert وواحد fermé. حنا في l'état ديالنا كنخدمو بال ouvert، ما كاين حتى شي مشكل، غيتسد لي هاد ال contact، غادي alimenter ليا ال temporisateur. ها هو دابا مشى عندي ال A1 alimenter ال temporisateur. كدوز داك ال réglage درنا في ال temporisateur ديالنا كمثال 5 secondes، كيتسد ليا ال contact ديالو. حتى هو عنده relais ديالو فيه ال commun، وواحد normalement ouvert، واحد normalement fermé. ودائما كناخذ من ديك l'alimentation اللي عندي، اللي خارجه عندي من داك double alimentation، داك ال module. في le moment فاش كيتسد هاد ال contact كيمشي ليا، غنتبعو هذا موف هادي. voilà، كي exciter ليا واحد ال relais هنايا K11. une fois كيت exciter هذا، كيتسد ليا ال contact ديالو، كيعطيني l'ordre ال position 1. ردوا البال مزيان، حيت دابا انا خدامين ب les communs. شديت ال commun انا ودوزتو من ال relais، دوزتو من ال relais ديال K1، ودوزتو من ال relais ديال K2، حيت عندي جوج les relais باش خدام هنايا. نقادو هذا مزيان. المهم كيت exciter هذا، كيتسد ليا K1، كيجي كنعطي l'ordre l'inverseur ديالي باش يقلب ليا ال position 1، و même temps كتشعل ليا la LED ديال ال position 1. هاد la lampe هادي كتشعل ليا. دابا هنا بالنسبة لينا حنا هنايا خدمنا بديك l'alimentation ديالنا 220، mais تيبقى ال cahier de charge مفتوح. انت الا بغيت تخدم كمثال غا 24 راه كدوزها، حيت en fin de compte هو راه contact، داكشي اللي دخلتي ليه بغا يخرجوا لك. نرجعوا دابا هنا في الوقيله تقطع عندي الضو ولا لا كاين عندي شي surtension، المهم شي défaut، المهم déclencha ليا ال relais de phase ديالي، حيت راه déjà تكلمنا على داكشي في الفيديو اللي فات بالنسبة للدور ديال ال relais de phase. هاد ال contact كيتحل، ال temporisateur ديالي كيطفى، يعني حتى ال contact ديالو تيتحل. كنجي لهنا اش غيوقع لي لهاد ال relais هذا؟ غادي désexcita، يتحل لي هاد ال contact هذا، mais واخا يتحل ما يوقع والو، يعني راه واخا حيت حنا في الاول فاش كتعطي l'ordre باش يقلب ليك ال moteur position 1 كيدور، une fois كيوصل عند fin de course ديالو تيحبس هو، يعني le sens الاولاني ديالو راه سالا عنده. donc واخا كيتحل هذا راه ما تيوقع والو، كيبقى مازال في ال position 1. donc حنا تنتسناو حتى ي démarrer ال groupe électrogène ديالنا، ودابا زدنا واحد باش يكون كتزيد واحد ال contact كمثال عندنا هنا هاد KA 1 كندوز منها. بالنسبة l'ordre de marche ديال ال groupe électrogène هو تيصيفط لك deux fils، خصك تسد ليه ال contact صافي وغي démarrer، هادشي اللي تيعرف هو. donc حنا دوك deux fils كندوزوهم في normalement fermé ديال ال relais KA 1. donc une fois désexcité هذا غيتسد هاد ال contact، غي démarrer ال groupe ديالي. alors فاش ي démarrer ال groupe غيكونوا عندي les tensions هنا في هاد ال relais de phase، ما عندي حتى مشكل، غيتسد ليا ال contact ديالو حتى هو، غادي exciter ليا ال temporisateur، غيتسنى ديك la temporisation اللي درناه. كمثال درنا 6 secondes، ديما كنحاولوا temporisateur ديال ال groupe électrogène تكون طالعه على ال réseau normal. après كدوز داك le temps اللي درنا كيتسد ليا ال contact، كيمشي ليا نتبعو هذا الخير هذا، نشوفو هذا الخضر كيمشي ليا تيدوز ليا من normalement fermé ديال KA 1 هنا. علاش؟ باش يكون واحد ال verrouillage. كمثال عندي انا كمثال ال réseau وين وال groupe électrogène خدامين، ال priorité 1 كنعطيها لل réseau وين، فهمتي؟ غير واحد القضية هنا باش ما نساوهاش بالنسبة هنا، حيت شي ما هادشي شي ما درها درناها زربا خفا. راه بالنسبة لنا راه كيكون عندك كدير les fusibles ديالك، la protection خصها تكون، فهمتيني؟ la protection خصها تكون، كدير les fusibles ديالك ولا شي disjoncteur triphasé ولا حسب انت شنو بغيتي. المهم شنو قلنا هنا؟ فين خليناها؟ قلنا ديال ال verrouillage كيدوز ليها مع هاد ال contact normalement fermé ديال KA 1، كي exciter ليا KA 2، كيتسد ديال ال contact ديالو واحد normalement ouvert، كيعطيني l'ordre باش يقلب ليا ال position 2. donc هذا هو بالنسبة لل câblage، simple باين، تما كيختلفوا كل واحد كيفاش، حيت ال principe هو هو، غير كاين اللي كي forcer شوية ال verrouillage وكيزيد، المهم على حسب. غير بالنسبة لهذا راه تقدر ت forcer ال verrouillage كمثال soit تزيد ديروا les à broches soit، المهم غير بالنسبة لل verrouillage راه خدام مزيان، ما عندكش مشكل، يعني الا خدام هذا راه ما يخدمش لك هذا. ايوا نتمنى نكون وصلت لكم الفكره، وهكذا نكونوا سالينا بالنسبة l'inverseur électrique. نحاول نرجع هنا باش تشوفوا، اللي بغيت يعاود يشوف هادشي ما ينقلعها ولا شي حاجه. نمشيو سيدي ال folio ديالنا جوج هو هذا، ونمشيو، حيت تقدر كاع انت كاين اللي ما تيديرش هاد les temporisateurs، دابا ça dépend، mais les temporisateurs تيعاونوك باش يكون داكشي عندك مزيان، باش ما يبقاش ي basculer sur place، فهمتي؟ كاين اللي ما تيديرهمش، كاين اللي كيديروا les phases واحد ما تيخدمش بجوج، كيديروا كمثال غير ال normal. المهم تما تيبقى على حسب كل واحد وهو صافي. ال folio هذا، donc هذا فيما يخص schéma de câblage. والفيديو الجاي ان شاء الله غادي نبداو واحد formation ديال les automates programmables، نحاولوا نتكلموا ان شاء الله على les automates Omron CX programmables، نخدموا عليه شوية ونشوفوا les instructions ديالو ونخدموا على les afficheurs ديالو حتى هو. يلا الى الملتقى والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.